okay يا جماعة، رح تبلش سفرتنا هلا على بلد ما رح لكم لوين. ادعوا لنا. نوار وينك؟ لايكنا. ورشوفوا شوفوا style نوار. دقيقة. قال سارة هي رح الله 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 الله. بلاد رح شو هيدا يا حبيبي؟ لا لا ما تحكي عن جد. سارة بدها تحكي. سارة شو بدك تحكي؟ رايحين على خلي سارة. اثيوبيا. لا مو اثيوبيا. انا بدي اقول له لا ما تحكي، لا ما حدا يحكي. سارة نزلت. مفاجأة، ما تخربوا مفاجآت. بلاد الرافدين. يلا ويلا ويلا وخل خربتها ويلا. خلص. نازلة هلا ولا لا؟ برأيي لا قصيه، خليه يحتاروا في السعودية وين. ليش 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 عم تسربي؟ Let's go bro. السفرة مو طويلة يا جماعة، يعني تقريبا ساعتين وربع. أخرجها من حاويتها وضعها فوق رأسك. أقفل المشبك في الأمام ولإحكامه تسحب الشريط. أنا ليه كل ما سترة النجاة قم بسحب الشريط كل ما يحكوا عن سترة النجاة وهيك لازم أسمع، مع إني بعرف شو لازم أعمل، بس لازم أسمع. يجب أن لا تنفخ سترة النجاة. وبعدين أتغد، لا شو؟ سمك مسقوف وجيمر عرب وجنته خدودها مثل التمر شامت ودولمة. هدول لازم اكلهم بالعراق، مع انه ما راح اطول كثير بالعراق، بس لازم اكلهم. Good night. سلامة مامي. الله يسلمك. سلامة مامي. ياي حماس. هاي طيارتنا الحلوة. غنى على مطعم تحشيش. Guys برد برد برد، بس شو وصلنا على الاوتيل. الحمد لله على السلامة. دقيقة خليني اصور لكم هيك احسن. وصلنا. الحمد لله على السلامة. يا مرحبا، تفضل أهلا وسهلا. يا مرحبا. أستاذ فراس. لا دي ماما.